السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفو واحد التقديم على لا كونطابيليتي جينيرال. هاد لا كونطابيليتي جينيرال سيت اون ماتيير بلو سامبل. هاد لا ماتيير ساهلة ولا واحد الموديل راه بلو سامبل، غنحتاج فيه شي شوية ديال الفهمة وشوية ديال التحليل. بزاف ديال الناس كتخلعهم لا كونطابيليتي جينيرال واخا هي سي بلو سامبل، حتى حيت دي زوبيراسيون كيبقاو يتعاودو، دي كونت كيبقاو يتعاودوا. المهم في هاد لا فيديو غادي نشوف لا نوسيون دو لا كونطابيليتي جينيرال، لي زوتيليتي، لي زوبليغاسيون اي لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي جينيرال. نبدا بلا نوسيون دو لا كونطابيليتي générale. La comptabilité générale est une technique, est un instrument, est une méthode، est un système. هاد سيستم ولا هاد تكنيك ولا هاد لا ميثود ولا هاد لو بروغرام كي بيرمي اترافير، غيسمح لينا اترافير بواسطة واحد لو لونغاج كونفونسيونيل. هاد لو لونغاج كونفونسيونيل ستادير ابارتير اون كونفونسيون، خاصها تكون ما بين جوج ديال لي بيرسون، ما بين جوج ديال لي زاجون ولا جوج ديال لي زونتربريز، d'enregistrer tous les actes faits par un commerçant باش نسجلوا l'ensemble des actes اللي غيدير un commerçant ou l'ensemble des opérations اللي غيدير un commerçant pour mesurer les conséquences de ces actes sur l'évolution de son patrimoine. Donc la comptabilité générale هي واحد لا تكنيك غتسمح لينا اترافير ان لونغاج كونفونسيونيل باش نسجلو لونسومبل ديال لي زاكت اللي غيدير ان كوميرسون. ولاش غنسجلو هاد لي زاكت اللي غيدير ان كوميرسون؟ سي بور mesurer les conséquences de ces actes sur l'évolution de son patrimoine، باش نحسبوا لو ريزلتا ديال لونتربريز ولا لو ريزلتا ديال هاد لي زاكس sur l'évolution de son patrimoine، sur l'évolution du patrimoine de l'entreprise. دونك هادشي كلشي باش نسجل لي زوبيراسيون، وهاد لي زوبيراسيون غنسجلهم باش نحسب لو ريزلتا دو لونتربريز والاثار ديالهم اللي غيجيو على هاد ليفوليسيون دو باتريموان دو لونتربريز. Les utilités de la comptabilité générale، المنافع ديال هاد لا كونطابيليتي جينيرال. شكون من هاد الناس اللي غتنفعهم هاد لا كونطابيليتي جينيرال؟ كاين لو بروميي لو بروميي بارتنير اللي غتنفعو هاد لا كونطابيليتي جينيرال سي pour le dirigeant de l'entreprise, pour le gérant de l'entreprise, pour le chef de l'entreprise، باش غتنفعو هاد لا كونطابيليتي جينيرال. بعد هاد لا comptabilité aussi est un instrument d'information qui lui permet de connaître la structure de son patrimoine. هاد لا comptabilité générale كتعطينا لا structure ديال الممتلكات تاع لونتربريز كيفاش دايره، كتخبرنا وكتعلمنا بهاد الممتلكات ديال لونتربريز بلا structure ديال لونتربريز. هاد لو شيف دونتربريز غتسمح ليه باش يعرف الممتلكات ديال لونتربريز. بحال هاد لا كونطابيليتي جينيرال، ملي غيشوف هاد الوراق اللي كتصايب لا كونطابيليتي جينيرال غيتولي عنده فكره ولا عنده دي زانفورماسيون كونسيرنون لا ستركتور دي باتريموان دو لونتربريز. aussi le résultat de son activité. le chef d'entreprise ملي غيشوف لي دوكيمون كونطابل، les documents اللي تصايبوا بارتير لا كونطابيليتي جينيرال، غيعرف لو ريزلتا دو لونتربريز، سي كونيتر سي résultats, le résultat de ses activités. C'est aussi un instrument de décision et de gestion dans la mesure. C'est un instrument de décision, orienter ses choix et ses décisions. Aussi un instrument de gestion dans la mesure où elle lui fournit des instruments de mesure qui lui permettent de piloter de son entreprise.
À partir de là, c'est permet au chef de l'entreprise permet de mieux gérer. À partir de la gérance, à partir de le pilotage de l'entreprise, il permet aussi de faire des projections et des prévisions dans le temps. Oui. Des projections, des plans d'action soit à court terme, soit à long terme. مثلا إلى لقى le résultat de l'entreprise لقى le résultat négatif لقى le résultat perte لقى l'entreprise خاسرة غيحط des projections باش يدير une amélioration de ce résultat de l'entreprise يحط des prévisions dans le temps يقول مثلا راه l'entreprise خسرت في هذه l'époque في هذه l'occasion quelconque مثلا l'occasion الأخرى ما غيطيحش في le même erreur mais هاد les prévisions اللي غيدير peut contient des actions correctives ديال هاد le résultat اللي كان خاسر فيها. Pour les pouvoirs publics, بالنسبة les pouvoirs publics peuvent trouver dans la comptabilité de l'entreprise. شنو غتلقى في هاد pouvoir public باش غتنفع la comptabilité générale les pouvoirs publics. هاد les pouvoirs publics غيلقاو في la comptabilité de l'entreprise les éléments de calcul des sommes qui sont dues au trésor de l'État au titre des impôts et taxes à régler. Maintenant, la comptabilité de l'entreprise غتنفع les pouvoirs publics حيث غتلقى les éléments de calcul des sommes qui sont dues au trésor de l'État au titre des impôts et taxes à régler. مثلا ملي كتبغي تخلص لي تاكس ولا كتخلص لي زامبو لا لي بوفوار بيبليك ملي غيبغيو يديروا ان ريفيزيون مع لونتربريز عارفين او نيفو دو لا كونتابيليتي جينيرال ها هما لي زيليمون باش غتحسب لا تاكس باش غتحسب لامبو سوا لامبو سور لو ريفوني سوا لامبو سور لي سوسيتي غيجبدوا كلشي لي زيليمون دو كالكيل من لا كونتابيليتي. Et aussi, pour les pouvoirs publics, aussi au niveau de la comptabilité, c'est un outil de jugement par les tribunaux de commerce. بالنسبة للتريبينو دو كوميرس إلا كان ان كونفلي ولا كان شي نزاع مع d'autres personnes مع ان كليون ولا مع ان فورنيسور ولا مع d'autres entreprises au niveau de la comptabilité c'est au niveau des affaires كيرجعوا لا كونتابيليتي جينيرال غيعتبروها وسيله للحكم غيعتبروها ان انسترومون دو جيجمون سواء بور لي تريبينو دو كوميرس المحاكم التجاريه المحاكم الابتدائيه المحاكم الاستئناف اي لي كور دي كونت اي المجلس الاعلى للحسابات هادو كلهم كياخدوها كياخدوها كوم اوتي دو جيجمون غتنفعهم لا كونتابيليتي غياخدوها اداه باش يحكموا ما بين باش يفضوا النزاعات ما بين المتخاصمين. Pour les partenaires de l'entreprise كاين جوج pour les salariés هاد لي سالاريي ملي كيشوفوا لونتربريز راها رابحه غيبداو يقلبوا على كومون او نيفو دو لا كونت ا ترافير لا كونتابيليتي بور جيستيفي اون اوغمونطاسيون دي سالير ملي كيلقاو لونتربريز رابحه خاصهم يطالبوا بلوغمونطاسيون دي سالير ديالهم بالزياده. Pour les associés ملي كيشوفوا لونتربريز هي réalise un grand bénéfice غيبداو يقلبوا كيفاش يكبروا لا فالور دي تيتر ديالهم لا فالور دو لور تيتر ولا يكبروا لا با شيرش لا كرواسمون دو لور بار دو لونتربريز. كانت هادو لي جوج ديال لي تيتر ولا تروا تيتر ولا دي زاكسيون خاصو يزيد لا بار ديالو في لونتربريز يشري اكبر نسبه ديال لي زاكسيون في لونتربريز يشري الاسهم بزاف هذيك لونتربريز الا كانت لونتربريز ديما كتغياليزي دي بينيفيس. بور لي كريونسيي هاد لي كريونسيي سوا لي بونك سوا لي فورنيسور الناس اللي غيسلفوا لونتربريز غتنفعهم هاد لا كونتابيليتي باش يعرف شحال غيسلف لهاد لونتربريز باش يعرف لو نيفو دو كريدي حيت تعطيه لا سيتياسيون اكزاكت de l'entreprise, la situation financière, la situation patrimoniale.
Maintenant, elle permet de déterminer le niveau de crédit. شحال غيعطيه شحال غتستاهل لونتربريز ديال هذا الكريدي. مثلا يلا كتربح 2000 درهم باغ موا ما يمكنش يسلفها 20 مليون غيسلفها على حساب هو سميتو على حساب المدخول ديالها هو على حساب المدخول ديالها اوني على حساب لو ريزلتا ديالها غيسلفها غنحدو ليها لو نيفو دو كريدي اي اوسي لا كاباسيتي دو رومبورسمون شحال غترجع لينا في لا تريت لهاد لي بونك ولا لهاد لي فورنيسور. L'autre, l'obligation de la tenue de la comptabilité. علاش كدير لا كونتابيليتي علاش هاد لا كونتابيليتي جينيرال راها اوبليغاتوار بور لي زونتربريز علاش ا بارتير دي لوا كاين دي لوا كاين قوانين اللي كيفرضوا على لونتربريز خاصها دير لا كونتابيليتي سيرتو لا كونتابيليتي جينيرال. كاين عندي لارتيكل بروميي دو لا لوا نيميرو 9 دو لاني 1988 dispose en effet que toute personne physique ou morale ayant la qualité de commerçant au sens du code de commerce est tenue de tenir une comptabilité. فهذا le premier article كيقول لي راه chaque personne soit شخص ذاتي ولا شخص معنوي عنده la qualité d'un commerçant au sens du code de commerce خاصو يدير la comptabilité. De même que la loi numéro 30 de l'année 1985 relative à la taxe sur la valeur ajoutée, la loi numéro 2486 relative à l'impôt sur les sociétés et la loi numéro 1789 de l'année 1989 relative à l'impôt sur le revenu. هادو trois lois كيفرضوا على اللي غيخلص هاد لا تيفيا ولا ليار ولا الياس خاصو يدير لا كونتابيليتي ودين مانيير ريغوليير d'ordre comptable tel que la tenue d'une comptabilité régulière la comptabilité normalisée بحالو بحال les autres entreprises. L'objectif de la comptabilité générale ou financière. L'objectif de la comptabilité générale, nous aussi comptabilité financière. Le premier objectif, c'est l'enregistrement journalier des opérations de l'entreprise dans les livres comptables. Le premier objectif de la comptabilité générale, c'est l'enregistrement quotidien des opérations effectuées par l'entreprise dans les livres comptables, surtout dans un livre qui s'appelle le journal, le livre journal. L'établissement des états de synthèse, l'établissement des documents comptables, les états de synthèse, après le bilan, le compte de produits et charges, le tableau de financement, l'état des soldes de gestion et l'état des informations complémentaires que je vais après. Puis, la détermination du résultat de l'exercice. Le résultat de l'exercice de chaque exercice à la fin de l'exercice le résultat global le résultat de l'entreprise. C'est une introduction concernant la comptabilité générale ou financière. Dans la vidéo الماجي غنشوفوا le bilan de départ, le premier état de synthèse. غنشوفوا le bilan كيفاش كيتصايب هاد le bilan. Donc هنا la comptabilité générale c'est plus simple.